شي من هنا ل 2030 ما غيبقى يبان لك حتى شي شفار، ما يبقى يبان لك حتى شي واحد هاز الجنويه واللي خارج بالفلوس بحال هكا وما كاينش اللي يهضر معاه. مزيان هذا الفصل اللي داروا 507، والله اخوتي الا مزيان، ولكن ما كرهناش يديروا شي فاصل 509 ولا 510 لهاد الموسخات اللي ولينا كنشوفوا. فين ما كاينه شي وحده كتنشر التفاهة وكتنشر المسخ وكتنشر شي حاجة اللي كتمس القيم الاسلامية، ما كاين غير جبد حتى هما، كاين غير 10 سنين وشوف واش ما يتعدلش المجتمع، وشوف المجتمع واش ما غيوليش مزيان. فين ما كاينه شي وحده حارمه الطليق ديالها من الاولاد ديالو حتى هي ينزلوا عليها. فين ما تصلح المراة، شي الا تصلحات المراة غيتصلح المجتمع، وإلا فسدات المراة المجتمع مشى. لحقاش هاد النموذج اللي ولينا كنشوفو دابا راه ما غيربيش اخاي، راه ما غيربيش، والله ما يربي. اش غادي يربي؟ واش ربى راسو عاد غيربي الاولاد؟ راه صافي، راه هادشي ولا. انا مزاوب partager هاد الفيديو هذا، الله يكمع الله وعسى يوصل لشي مسؤول ويخرج لنا شي قانون، شي فاصل عاوتاني، شي 510 ولا 509. فين ما كاين شي وحده سولات للنفس ديالها تبت المسخ في المجتمع الاسلامي ينزلوا على باباها. لحقاش اخوتي راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، راه هادشي وينا كنشوفوا راه بزاف.